أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت. الذين يذكرون الله قياما ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله، أجملت، أحسنت. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تلاوتك الموصلة ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما أجمل صوتك، أجمل أعزب صوتك، ما شاء الله، بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، أذهلتنا بتجويدك وإحساسك، ما شاء الله، بارك الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله، أثرت في نفوسنا بتلاوتك يا شيخ. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. أحسنت أحسنت، ما شاء الله، بارك الله، بارك. قهوة قهوة. ما شاء الله ما شاء الله، صوتك الجميلة، تلاوتك خاشعة، بارك الله بارك الله. الذين يذكرون الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله ما شاء الله.
شاء الله ما شاء الله بارك الله أحسنت أجملت ما شاء الله ما شاء الله أذهلتنا بتجويدك وإحساسك ما شاء الله سبحانك بارك الله أحسن حياك الله سبحانك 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 فقنا عذاب النار ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ما شاء الله ما شاء الله بارك الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله بارك الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله بارك الله يرزقك حسن التلاوة بارك الله صحة وعافيتك بارك الله اللهم زد فزد ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله سبحان الله أحسنت ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ما شاء الله سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا
وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله أحسنت ما شاء الله اللهم زد فزد اللهم ما شاء الله. أحسنت وأجودت وأجملت ما شاء الله. हौसला अफजाई कीजिए, साथ साथ मेहमानों की हौसला अफजाई जरूर कीजिए, बड़ी दूर से आए हैं, खिदमत भी कीजिए. وتوفنا مع الأبرار. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. وتوفنا مع الأبرار. माशाअल्लाह शौतो का जमील रायन. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. खिदमत कीजिए, हौसला अफजाई कीजिए, हम इनकी हौसला अफजाई करें, दुआओं से पैसों से भी हौसला अफजाई करें. माशाअल्लाह बारकल्लाह अहसनत अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद. खाली हौसला अफजाई नहीं, पैसों से कीजिए हौसला अफजाई. माशाअल्लाह बड़ी दूर से हुसैन खा वाले से पैसे आए हैं. हुसैन खा वाला ओ बॉर्डर के साथ गांव. وتوفنا مع الأبرار. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. إنك لا تخلف الميعاد. माशाअल्लाह. رب
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما شاء الله. وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله، ما أجمل صوتك، ما أعذب صوتك. بارك الله شيخ أحمد، بارك الله. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد. وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله، حياك الله حياك الله، بارك الله بارك الله. أننا اليوم نستمع إلى شيخ الليثي. ما شاء الله، لقد أبدعت في التلاوة، أحسنت، تقبل الله تلاوتك. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بارك الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله بارك الله أحسنت. اللهم زد فزد بارك الله. ما شاء الله. ما أجمل صوتك وما أعذب صوتك. ما شاء الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.